Hi guys، تعالوا نقيم اطلالات المشاهير بعرسهم مدري خطبتهم. واول حدا معنا هو اوسي. اوسي طالع ماله كلاسيك، طالع اول مرة بشوف انا هي لون هي البدلة كثير حلوة، كثير انيقه ولابقت له. الف مبروك لاسامة. اللي بعده بيجي جلال. للامانة ما حدا ناشر صور post، بس انا عم احاول اخذ فيديوهات. المهم انتم شفتوا already جلال طالع كثير هيك لاب، يعني هلا الجاكيت مو لابق، بس انه ال outfit اللي تحته كان لابق، بس لبس جاكيت عشان لانه برد، يعني كلنا بنعرف الجو هنيك. بس كمان حلو، بحب انا هذه للشباب هيك، بحسها مرتبه كثير. عنا شيرين طالعة مثل الأميرات، طالعة بتجنن. في عالم بتضحك عليها، عم يكتبوا لها إنه هي طقم صلاة أو شيء. على فكرة كتير طالعة كلاسيك، وما تنسوا هي إنه هي ما بتعرف، هي على أساس رايحة تعمل إعلان ل brand، فهي طالعة كتير طبيعية، كتير طالعة حلوة، كتير طالعة حقيقية وكتير cute. حبيت. like و share و subscribe، وألف مبروك لشيرين. ما تنسوا تعزموني لو سمحتوا. نعمل skip. عندكم هون أخوه لأسامة ومرت أخوه لأسامة هون. كتير طالع cute، بس هي هيك شوي نازلة تحت، ما بحبها كتير، بس حلوين طالع يعني cute.